اخي الحزب لواه هو الاداة الاساسية في الوقت الحاضر على اساس باش توصل الحكم، باش تنجز ما لديك، لكن ايضا لازم تكون عندك الرؤيه. وحنا نشوفوا البديل التونسي كيش بدا، علاش ما تعملش حزب من الاول؟ ما تعملش حزب من الاول لان تعمل ما يسمى بمنتدى تفكير اللي يعتمد على كفاءة تونسية في كل المجالات، وما شاء الله البلاد شفناها زاخره بالكفاءات. المصيبة فين؟ احنا ما خدناش الرجال اللي يلزم باش نعملوا بهم، باش ننفذوا بهم سياسة معينه. الطاقات موجودة في البلاد والبلاد سخيه جدا بهذه الطاقات. كيفاش تحطهم وتضع هذه البرامج؟ ثم هذه البرامج لازم تحتك ايضا بالواقع، بجهاتك، بالناس، الناس تعرف شو تحب زاد ايضا. ثم بعدين باش تنتقل لما يسمى بالاطار، لكن الحزب مش كشكل، الحزب ايضا كفحوى، كمحتوى. توصل الحكم ليش؟ توصل الحكم على اساس تشارك في انتخابات وينتهي المطاف وتدخل في ازمات، او بعد باش تمر لما يسمى لفترة الحكم على اساس باش تفعل سياسات اللي عندك ورؤيتك اللي عندك اللي باش تطرحها على المجموعة الوطنيه. Donc قضية تمشي ايضا، منهجيه وتمشي.